5 طرق طبيعية وفعالة لعلاج السعال عند الأطفال في الشتاء. أولاً، إعطاء ملعقة صغيرة من العسل الخام للطفل فوق سن العام يومياً بسبب خصائصه المضادة للميكروبات والالتهابات. ثانياً، حساء الدجاج لاحتوائه على خصائص مضادة للالتهابات، ولزيادة فعاليتها أضف إليها عصير الليمون. ثالثاً، تدليك الصدر بزيت النعناع، فهو يساهم في تحسين تدفق الهواء عبر الممرات الأنفية. رابعاً، المشروبات الساخنة مثل اليانسون والنعناع والزنجبيل تساعد في إذابة البلغم المتراكم. أما خامساً وأخيراً، تشغيل جهاز مرطب الهواء في الغرفة، ما يساهم في تهدئة السعال.